تفاؤل وروقان. من اكتر الحاجات بجد اللي انا بحس ان الناس بتبقى مش سعيده بسببها او بتتألم. شايفين بس البحر والجمال، تشترك لايك وسبسكرايب والشير، ان هما دايما بيعلقوا سعادتهم بحاجه بالاخرين. يعني مثلا تلاقي واحد مثلا له اصدقاء يقول لك ايه ده، انا من غير صحابي مثلا ابقى متضايق جدا ومخنوق، ولو واحد صاحبي مثلا مش موجود معين قريب مني احس ان انا ناقصني حاجه. تمام. او مثلا اتنين يكونوا مخطوبين او كده، يقوم رايح جاي قايل ايه، لا ده انا خطيبتي مثلا لو بعدت عني شويه اكتئب، او حتى لو سابتني، او اتنين متجوزين. كذلك بقى على كل الاصعده. ده في السيكولوجيا او في علم النفس بيبقى اسمه ان الناس بيبقى عندها زي تعلق كده بالاخرين. فالمفروض ان الانسان انه ما يعلقش سعادته بالاخرين. ليه؟ لان الناس بطبيعتها متغيره. تمام. فانت لما انت ايه، خد بالك بالميه كده، لما انت بتعلق سعادتك بالاخرين، فانت ممكن الشخص ده اللي بيسعدك النهارده هيتعسك بكره لانه ممكن يتغير، صح كده؟ لكن لما انت بتعلق بجد سعادتك بربنا سبحانه وتعالى، انت مهما حصل مش بتتاثر بغياب او وجود الاشخاص اللي حواليك. حاجه كمان، انت لما انت بتعلق سعادتك بربنا بس، انت بتبقى طاقتك عاليه جدا، فانت مش بتحط سعادتك على الاخرين، لان انت طول الوقت هتبقى رايق ومبسوط ومودك حلو. فبالتالي بقى لان انت بتبقى شخص مش نيدي، مش احتياجي، مش متعلق. الاشخاص هي اللي بتتشد لك، لان انت اوريدي بتبقى طاقتك اعلى منهم. بيبقوا عايزين يكونوا جنبك، عايزين يكلموك، يقول لك ايه ده انا بستنى بس مكالمتك عشان احس ان انا مبسوط او ان انا سعيد او ان انا ابقى مستمتع، او يبقوا عايزين ان هم يلاقوا الوقت ان هم يعني ايه يكونوا موجودين معاك. ده بس لان انت مشيت في قصة عدم التعلق، او ان انت مش بتعلق نفسك بحاجة او باشخاص. عارف انا عايز اشبهها لك بايه؟ عارف انت بيبقى فيه عصفور كده مثلا بيطير او حاجة، والعصفور دوت وهو بيحاول يطير في حاجة كده زي تقل كده وخيط كده في رجليه، فدايما التقل دوت بيشده، بيحاول يطير بس التقل ده بيشده، بيحاول يطير بس التقل ده بالخيط بيشده. طيب، عشان هو يقدر يطير ويحس بالحرية ويبقى محلق كده، لازم يقطع الخيط ده. انا بسمي الخيط دوت او التقل ده هو التعلق. اذا انت لما انت بتعلق سعادتك وراحتك النفسية على الاخرين، فانت اسير للاخرين، وانت بيبقى ريموت كنترول مشاعرك في ايد الناس.